بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة والتسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كنا بالميقات، هلا وصلنا الكعبة الشريفة إن شاء الله. ولد الأمر اليوم المرحومة فاطمة عبد المالك عرابي بنت مريم حفظها الله، آنسها الله، عوضها الله الجنة، اللهم ارجع إليها واجعلنا النور تتلأ بيديها. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. إلا بلشنا الطواف. بسم الله والله أكبر، بسم الله والله أكبر، بسم الله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم اغفر لها وارحمها، اللهم اغفر لها وارحمها يا رحيم. اللهم تجاوز عن سيئاتها، اللهم اجعل قبرها روضة رياض الجنة يا رب العالمين. اللهم اغسلها من ماء الثلج والبرد، ونقيها من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. لا إله إلا أنت سبحانك إني من الظالمين. اللهم ارحم ترابها ويسر حسابها يا رب العالمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هذا مقام سيدنا إبراهيم، سيدنا إسماعيل. ها، لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولهم كره الكافرون. اللهم يسر أم الحجاج بيت الله المسلمين، اللهم يسر أم من وصانا بالدعاء له، اللهم اشفيه ومن له بالدعاء بالشفاء، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين أجمعين يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا ظالمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب الأبصار ثبت قلب على الدين وعلى الإيمان. اللهم أعنا على دوام ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، ولا تجعلنا يا مولانا عن طاعتك من الغافلين. ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وهب لنا من